السلام عليكم ورحمة الله. معكم زيد من قناة كهربجي، وأهلا وسهلا فيكم بسلسلة الجيمات. بفيديو اليوم راح يكون معنا 10 أسئلة بدل 5 أسئلة. الأسئلة من سؤال 41 لسؤال 50. إذا كان في عندك أي استفسارات عن الفيديوهات السابقة أو فيديو اليوم ترك لي إياها بالتعليقات وراح أرد عليك بأسرع وقت ممكن. لا تنسوا تشتركوا معنا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. وبدون أي تأخير يلا نبدأ. بالسؤال رقم 41 بحكي لي مطلق الماينس 4 ضرب مطلق الماينس 20 ناقص مطلق الخمسة كم بتساوي. نكتب السؤال واللي هو مطلق ماينس 4 مضروبة بمطلق الماينس 20 ناقص مطلق الخمسة كم تساوي. عندنا مطلق الماينس 4 مضروبة بمطلق الماينس 20 ناقص مطلق الخمسة تنزل زي ما هي. طبعا يعني عارفين انه المطلق بس بشيل الماينس او الناقص اللي امام العدد، فعندنا 4 مضروبة ب15، فاذا الجواب الصحيح هو 60، وراح يكون الجواب الصحيح هو سي. تعالوا نشوف السؤال رقم 42. بالسؤال رقم 42 بحكي لي إنه جل صرفت مبلغ معين على رحلة تسوق. جل دفعت 50% على الأواعي، 20% على الأكل، 30% على أغراض ثانية، ودفعت ضرائب 4% على الأواعي، 0 ضرائب على الأكل، و8% ضرائب على الأشياء الثانية. وبطلب مني أشوف نسبة الضرائب اللي دفعتها بالنسبة للمبلغ الكامل اللي صرفته. أول إشي بحط عندي إنه تي مثلا بتساوي التوتال أماونت اللي هو المبلغ الكامل اللي صرفته، وببلش بحسب الضرائب. راح أبلش أحسب الضرائب عندي للأواعي، فالمبلغ الكامل عندي 50% منه انصرفوا على الأواعي مضروبين ب4%، واللي هي راح تعطيني الضرائب على الأواعي. أما بالنسبة للضرائب على الأشياء الأخرى دفعت 30% من المبلغ الكامل مضروبين ب8% ضرائب، راح يطلع عندي التاكس على الأشياء الثانية. بحسب مجموع الضرائب بيطلع عندي 0.5 تي مضروبة ب0.04 زائد 0.3 تي مضروبة ب0.08. هنا باجي بضرب بيطلع عندي 0.02 تي زائد 0.024 تي، فالجواب بيطلع عندي 0.044 تي. هذا مجموع عندي الضرائب كامل. لما بدي أجي أطلع النسبة بقسم نسبة الضرائب على المبلغ كامل ضرب 100%، فإذا 0.044 تي المبلغ الكامل هو تي ضرب 100%، بيطلع عندي الجواب 4.4%. فإذا الجواب الصحيح راح يكون عندي هو سي. تعالوا نشوف السؤال رقم 43. بالسؤال رقم 43 بيحكي لي كم عدد بيحقق اللي هو إكس إنها تكون بين 2 و4 وبين 0 و3. فإذا لما يكون عندي 2 أقل من إكس تساوي 4، هون شو الأعداد اللي بتساوي هذا الحكي وبتحقق لي إياه، واللي هي الأرقام 3 و4. بالنسبة للثانية واللي هي 0 أقل أو تساوي إكس، وإكس أقل أو تساوي 3، تكون عندي الأعداد 0 1
2 و3. فشو الأعداد المشتركة بين الأولى والثانية؟ هو الرقم 3. طبعا السؤال راح يخربطك بالخيارات ويحكي لك كم عدد، مش يحكي لك شو هو العدد. فإذا اخترت الرقم 3 واللي هو سي راح يكون جوابك غلط. هو المطلوب منك كم العدد، فهو عدد واحد بس اللي بحقق لنا الطرفين. فإذا الجواب الصحيح هو إي. خليك تقرأ السؤال منيح عشان ما تغلط. خلونا نشوف السؤال رقم 44. بالسؤال رقم 44 بيحكي لي إنه بالافتتاح تبع تداول في يوم معين السعر الستوكي أول ما بلشوا $8، بعدين ارتفع على وقت الإغلاق ووصل $9. فكم نسبة الزيادة اللي زادها الستوكي في خلال هذاك اليوم؟ لما بدي أجي أحسب السعر الأغلى أو الأكبر واللي هو كان 9 ناقص السعر الأقل على السعر الابتدائي اللي بلشت فيه. فإذا 8 مضروبة ضرب 100 حتى أطلع النسبة. 9 ناقص 8 1 على 8 مضروبة ب100. فإذا بتساوي 100 على 8 بيطلع عندي الجواب 12.5%. فإذا الجواب الصحيح عندي هو سي. تعالوا نشوف السؤال رقم 45. بالسؤال 45 بحكي لي على حسب الشكل الموجود في رافعة عليها وزنين، الوزن الأول اللي هو W1 والوزن الثاني W2، موجودين على مسافة من نقطة التوازن أو من نقطة الارتكاز اللي هم المسافة D1 والمسافة D2. بحكي لي إذا كانت الرافعة متوازنة فإذا W1 في D1 بتساوي W2 في D2. بحكي لي افرض إنه W1 بتساوي 50، W2 بتساوي 30، عندنا المسافة D1 أقل من D2 ب4 أقدام. فما هي D2 بالقدم؟ برضو بده إياه. راح نرسم الرسمة حتى نفهم. عندنا وزنين، الوزن الأول W1 الوزن الثاني W2، وعندي هاي المسافة D2 و D1. معطيني بالسؤال إنه الرافعة متوازنة W1 في D1 بتساوي W2 في D2. عندي W1 50، فإذا 50، وعندي D2 أو D1 بتساوي D2 ناقص 4. W2 معطيني إياها 30 مضروبة ب D2. بوزع بصير عندي 50 D2 ناقص 200 بتساوي 30 D2. بنقل عندي اللي هم 30 D2 للجهة هاي، بصفي عندي 20 D2، بجيب 200 على الجهة الثانية بتصفي عندي 200 على 20 على 20 D2 بتساوي 10. فإذا الجواب الصحيح عندي هو D. بالسؤال 46 بحكي لي إذا كان عدد الغرف بالفندق G 10 أقل من ضعف الغرف اللي موجودة بالفندق H، وكان مجموع الغرف تبع الفندق G مع الفندق H بيساوي 425، فكم عدد الغرف اللي موجودة بالفندق G؟ بنفرض إنه G هو بيساوي عدد الغرف بأوتيل اللي هو G، خلينا نفرض H واللي هي عدد الغرف اللي موجودة بالأوتيل H. فحسب المعطيات باخد اللي هو G بتساوي 2H ناقص 10 425 بتساوي
جي واللي هو مجموع عدد الغرف بالفندقين. هسا لو أخذنا من المعادلة هاي بيطلع عندي H بتساوي 425 ناقص G، بعوضها بالمعادلة الأولى واللي هي G بتساوي 2 ب 425 ناقص G ناقص G ناقص 10. G بتساوي عندي 850 ناقص 2G ناقص 10، فبنقول للجهة الثانية بصير عندي 3G بتساوي 840 على 3 على 3 تطلع عندي G بتساوي 280 غرفة. فإذا الجواب الصحيح هو E. تعالوا نشوف السؤال رقم 47. بالسؤال رقم 47 بحكي لي 3 على 100 زائد 5 على 1000 زائد 7 على 100,000 كم بتساوي؟ ومعطيني الخيارات. بنحول الكسور اللي عنا لأرقام عادية، فبطلع عندي 3 على 100 بتساوي 0.03. عندي 5 على 1000 بتساوي 0.05، وآخر رقم اللي هو 7 على 100,000 بيطلع عندي 0.407. بجمعهم فبيطلع عندي 0.03 بعدين 5.07، وهذا هو الجواب، والجواب الصحيح إذن فهو E. تعالوا نشوف السؤال رقم 48. بالسؤال 48 بحكي لي إذا كانت R و S أعداد موجبة، و2 للأس R ضرب 4 للأس S بتساوي 16، فإذا ما هي قيمة 2R زائد S؟ معطيني الخيارات 2 3 4 5 6. معطيني بالسؤال إنه 2 للأس R مضروبة ب 4 للأس S بتساوي 16. إذا أنا بدي أحاول أجمع الأسس بحالة إني أبسط اللي هي الأرقام، فعندي 2R راح تظلها 2R، والأربعة واللي هي تحليلها 4 بتساوي 2 ب2، وبتساوي عندي 2 للأس 2، فبحط 2 ل 2S، وعندي 16 بتساوي 2 ضرب 2 ضرب 2 كمان ضرب 2، فإذا 2 للأس 4 بصير عندي 2 للأس 4. هنا بجمع الأسس اللي هي R زائد 2S بتساوي 4. هيك بنكون طلعنا R زائد 2S بتساوي 4، بس بالسؤال طالبني اللي هو 2R زائد S كم بتساوي. أنا عندي هنا 2S وعندي 4، فإذا بستنتج إنه S لازم تكون أصغر من 2، لأنه لو كانت أكبر من 2 ما راح تزبط المعادلة عندي، لأنهم الأرقام الاثنين موجبات. فإذا عندي S راح تساوي 1، وإذا S كانت بتساوي 1 2 راح يطلع عندي اللي هو R زائد 2 بتساوي 4، فإذا R بتساوي 2، ولما بدي أطبقها بالمعادلة اللي هو طالبني إياها واللي هي 2R زائد S كم بتساوي، بيطلع عندي 2 ضرب 2 زائد 1، واللي هي بتطلع الجواب عندي 5. فإذا الجواب الصحيح هو D. وتعالوا نشوف السؤال رقم 49. بالسؤال 49 بحكي لي 3 أشخاص ساهموا بكل واحد منهم ساهم بX دولار حتى يشتروا سيارة. اشتروا السيارة بمبلغ اللي هو $Y. المبلغ هذا $Y طلع أقل من اللي هم المبلغ اللي ساهموا فيه،
فالمبلغ المتبقي بدهم يرجعوا يقسموه على 3 ويرجعوا لكل واحد منهم مبلغ متساوي. فبسألني بالسؤال بحكي لي أي صيغة من الصيغ اللي موجودة بالأجوبة هو الصيغة الصحيحة للمبلغ اللي راح يرجعوه لكل شخص منهم. عندي اللي هو المبلغ اللي انصرف كامل ناقص اللي هو خلينا نحكي 3 إكس واللي هم المبلغ اللي ساهموا فيه كلياتهم ناقص اللي دفعوه للسيارة، هذا هو المبلغ المتبقي. إذا بعديها هذا المبلغ لو أقسمه على 3 راح يطلع عندي المجموع اللي راح أرجعه، أو عفوا الجزء اللي راح يستلمه كل واحد منهم، واللي هو 3 إكس عدد المجموع اللي جمعوه، كل واحد دفع منهم قيمة إكس، بعدين ناقص واي المبلغ المدفوع على 3 بيطلع هو الجواب الصحيح. فإذا الجواب الصحيح عندي هو A. تعالوا نشوف السؤال رقم 50. بالسؤال رقم 50 معطيني معادلتين وبده قيمة X. المعادلتين هم 2X زائد 2Y بتساوي ناقص 4، وعندي 4X زائد Y بتساوي 1. راح ناخذ المعادلة الثانية، راح نعمل منها Y بتساوي 1 ناقص 4X. هاي من المعادلة الثانية. راح نعوض هاي المعادلة برقم 1، راح يصير عندي 2X زائد 2 ب1 ناقص 4X بتساوي ناقص 4، عندي 2X زائد 2 ناقص 8X بتساوي ناقص 4، عندي هاي مع هاي بصير عندي ناقص 6X، بودي الاثنين على الجهة الثانية بتصفي عندي ناقص 6. فإذا على 6 على 6 X تطلع عندي 1. وإذا الجواب الصحيح راح يكون عندي هو D. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. إذا كان عندك أي استفسار عن الأسئلة اكتب لي إياه بالتعليقات وراح أرد عليك في أسرع وقت ممكن. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. كان معاكم زيد من قناة كهربجي سلسلة الجيمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.